مشق. بلغ با زبر با لام زبر لا بلا غين زبر غا بلغ فعل فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل ثمر فا زبر فا ميم زبر ما سما را زبر را ثمر أمر همزة زبر أ ميم زبر ما أما را زبر را أمر عبس عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبس مكث ميم زبر ما كاف زبر كا مكا فا زبر سا مكث رفع را زبر را فا زبر فا رفع عين زبر ع رفع زعم زا زبر زا عين زبر ع زع ميم زبر ما زعم ظلم ظا زبر ظا لام زبر لا ظلا ميم زبر ما ظلم أخذ همزة زبر أ خا زبر خا أخا ذال زبر ذا أخذ سرق شين زبر سا را زبر را سرى قاف زبر قا سرق صدق صاد زبر صا دال زبر دا صدى قاف زبر قا صدق ضرب ضاد زبر ضا را زبر را ضرى با زبر با ضرب كسب كاف زبر كا شين زبر سا كسا با زبر با كسب خرج خا زبر خا را زبر را خرا جيم زبر جا خرج مرج ميم زبر ما را زبر را مرا جيم زبر جا مرج حسد حا زبر حا شين زبر سا حسا دال زبر دا حسد سجد شين زبر سا جيم زبر جا سجا دال زبر دا سجد شرح شين زبر شا را زبر را شرا حا زبر حا شرح